تحذير: الجهاز اللي جاني وقاعد راجعه مو كل الناس تحتاجه، ولكن هو الأفضل إلى هذه اللحظة. ونتكلم عن أبل اللي تقدم لنا الاستوديو الأفضل والأصغر والأفضل على الإطلاق إلى وقت هذا الفيديو، وملائم للعمل المنزلي أو الاحترافي، ولا نسبة محددة من الناس اللي قاعدين يشاهدوا هذا الفيديو، ولكن السقف ارتفع جدا. المحترفين بيحصلوا على جهاز ممتاز. خلونا نتعرف على أهم ما يميز هالجهازين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف، واليوم مراجعة لجهازين من أبل. الحين الشاشة اسمها ستوديو ديسبلاي والجهاز اسمه ماك ستوديو. كل واحد من هالأجهزة يمديكم تستخدمون فرقة، ولكن اثنينهم هم أجد شيء من عند أبل، فاستخدامهم مع بعض بيعطيكم امتداد ممتاز من الطاقة والقوة وأيضا العتاد. والفكرة أنه نهاية الفيديو حيكون عندكم الإيجابيات والأشياء اللي تمنيتها تكون أفضل، فتأكدوا أنكم تشوفوا النقطة هذيك. والاستثمار اللي قاعدين نتكلم عليه أكثر من 30,000 ريال مقسومة على الاستوديو ديسبلاي بثلث، والثلثين رايحة لنفس الجهاز الأساسي. الشاشة لو جينا وشفناها حنلاقي أنها مصممة بشكل جميل، وأيضا هوية أبل ظاهرة، والجهاز أكبر من المعتاد. وأول حاجة بتكلم عليها في الفيديو هي الاستوديو، اللي شكله في الموقع بصراحة خداع، لأنه في الحقيقة بلوكة كبيرة. تكلم على ماك عادي ميني ماخذ منشطات بشكل مو طبيعي، وكبر الحجم بشكل عجيب، ففعليا الحجم يبالكم تركزوا عليه. ولكن خلوني أبدأ فيه وتحليله. وأول شيء هو فعليا كمبيوتر ماك متكامل، لكن في جسم رغم هالحجم هذا يعتبر صغير، تقدر تحطه على الطاولة بكل أريحية وبدون ما يسبب أي زحمة. ونفس الشيء أنه يستخدم كحامل أكواب، بس ما ننصح فيه الأمر. وبرضه عندكم مع الوقت تقدروا تاخذوا أداء عالي. بإمكانكم مع هذا الجهاز اختيار يا معالج الM1 Max أو المعالج حق الM1 Ultra. الماكس هنا والألترا هنا. المفروض أنه الألترا تعدد معالجات رغم اختلاف الهندسة اللي قاعد أتكلم عليها أبل بالتشاركية اللي موجودة في نفس المعالج في الألترا. وفوق هذا حتحصلوا على قدرة توصيل عجيبة في هذا الجهاز، بالذات مع منافذ الثندربولت 4 ومنفذ الإيثرنت بقدرة 10 جيجا بت، ومنفذين اليو اس بي اي، ومنفذ الاتش دي ام اي، ومنفذ بالتأكيد 3.5 للسماعة. رغم انه معليش استثمرتوا على هالجهاز السلكية ذي، احس انه تجيبوا شيء لاسلكي مع السبيشال اوديو بيكون الاستثمار مكتمل. في الامام عندكم منفذ الذاكرة، فعليا منفذ ذاكرة واحد للاس دي كارد، ومنفذين لليو اس بي تايب سي من الجهة الامامية. وإذا تكلمنا على المعالج حق الألترا اللي هو في النسخة الحالية حقتنا، هو أقوى معالج، ونتكلم على 20 نواة للحوسبة و64 نواة للرسوميات، وأيضا سقف أعلى بكل المواصفات اللي مسرودة أمامكم. ذاكرة 128 موحدة، واللي تعطي نطاق يصل إلى 400 جيجا بت من الذاكرة. أيضا المعالج يجي ب 32 نواة عصبية، تقدر تسوي 22 تريليون عملية في الثانية، وهو أمر مهم لتعلم الآلة. وعندنا أيضا مساحة تخزينية، والنسخة اللي معانا هي 2 تيرا بايت SSD بسرعة 7.4 جيجا بايت في الثانية. وهنا سرعة نقل الملفات وفتح التطبيقات حتكون جدا سريعة ونوعا ما ملحوظة. بس لما نجي على التطبيقات اللي تاكل في العادة الضغط زي الفاينل كات بنسخته الكاملة، اعرفوا انه الاطلاق انشاء التطبيق اخذ معانا نفس الثواني المعتادة، ولكن اشتغل طبيعي. كمان الماك ستوديو يجي فيه 4 سماعات مدمجة داخلية، وهذه السماعات مدمجة في الجهاز نفسه، وصوتها مقبول ويؤدي الغرض على هذا الجهاز، اللي يعطينا حجم يظل أشوفه كبير على أجهزة من ماك مو مكتبية، نبغى نسميها استوديو. فالمفروض يعني الاعتماد المتعودنا عليه على الشاشة أكبر. وحجيكم مع الديسبلاي حق أبل الخاص اللي أيضا تجربته الكاملة موجودة بإذن الله. ولكن أبدأ تجارب الأداء مع نفس الماك ستوديو، وأقول إنه في اختبار الجيك بنش 5 عطى 1786 نقطة في النواة الواحدة، وفي الأنوية المتعددة 24,093 نقطة،
ولو قارنت النتائج هذه مع معالج الام 1 ماكس حنلاحظ تفوق يصل الى 4 نقاط في النواة الواحدة، وفي الانوية المتعددة تفوق كبير يتعدى 10,000 نقطة. ولو قارنا اداء الام 1 الترا مع معالج الانتل زيون دبليو الموجود في الاي ماك برو، الارقام متفوقة بشكل كبير. طيب كيف لو قارنت بالانوية المتعددة؟ عاد تلاقوا انه الموضوع خيالي. في اختبار التطبيق حق السيني بنش عطى معالج الام 1 الترا 1535 نقطة في النواة الواحدة، وفي الانوية المتعددة 24049 نقطة. فاذا في فرق يظل حوالي 10,000. يكفي هالفرق انه نعرف انه المعالج هنا بالالترا اقوى بكثير. في اختبار الفاينل كات برو سوينا الاختبار على فيديو الجولة، نفس الفيديو حتلاقوه على القناة، اللي كان فيه شغل كبير من ناحية كثير، حطينا جرافيكس وتأثيرات، والفيديو موجود لو حبيتوا تشوفوه. ودحين عشان نعرف النتيجة حقت انتاج الفيديو هذا، عندكم الرندرة وبعدها اكسبورت للفيديو. فالرندرة صارت على واقع انه يعطينا ريل تايم 4K، امورنا طيبة. فهنا الام 1 الترا اخذ 2 و19 ثانية في الرندرة، وفي التصدير لفيديو 4K عطانا 3 دقائق و6 ثواني، الوقت الكامل لإنتاج هذا الفيديو. وبصراحة لما نيجي لام 1 ماكس ونشوف انه الرندرة ما اخذت الا 2 و19 ثانية تقريبا، فارق جدا بسيط عن الام 1 الترا، والتصدير بنفس الدقة 3 دقائق و7 ثواني. فنلاحظ انه نفس الارقام، يعني الواقعية في المعالج حق الالترا لسه المفروض حتيجي لقدام، لانه المفروض هذا المعالج يعطي بالاداء حق الجيك بنش تفوق ملحوظ في الانوية المتعددة. فالمفروض على البرامج حقت الالترا والبرامج حقت انتل التفوق يكون مشابه، ولكن ما حسيته بشكل كامل مع الاختبارات. واتكلم على معالج الانتل زيون دبليو انه في الرندرة اخذ تقريبا 4 دقائق و8 ثواني، وفي التصدير لهذا الفيديو القصير ما أخذ إلا 5 دقائق و25 ثانية. وحطوا ببالكم الفيديو المنتج قصير، أما إنتاج مسلسلات، إنتاج أفلام، هنا بيبان عندنا الفرق صح. بدل ما نقضي 2 ساعة على اكسبورت أو على رندرة، عندكم 1 ساعة، فنصف الوقت تقريبا تم توفيره. الأمر هذا في الاستديوهات يعني الشيء الكبير. النتيجة النهائية في نفس الفيديوهات اللي جربناها، معالج الام والالترا والماكس أدائهم تقريبا زي بعض تقريبا، باستثناء انه الالترا تفوق بثانية واحدة، ومعالج الانتل زيون دبليو اداؤه يعتبر متأخر بفارق 2 دقيقتين وشوي، يعني الضعف تقريبا. وللتوضيح ايضا، الاختبارات هذه وقت ما سويت هذا الفيديو يكون مختلفة مع التحديثات نفس النتائج، فعشان كذا الاختبارات تم اعادتها اكثر من مرة، واكثر من مرة كان في شبه صدمة من النتيجة المتقاربة. ولكن لما تيجي تشتغلوا على الجهاز، السرعة حقة الرد والسرعة حقة الانتقال واضح في فرق كبير عن الام 1 ماكس وكل معالجات الام 1 اللي قبله. فالالترا ما يحتاجه الا اللي بالفعل عنده استوديو فيه كرف جدا كبير. عامة المستخدمين الام 1 ماكس كفيل بانه يعطيهم افضل اداء. ومن ناحية السعر، تقريبا سعر الجهاز يبدأ من 9499 ريال، وزي ما انتم شايفين هذا السعر يقدر يختلف معاكم فيه الأداء في الاستديوهات الكبيرة. أما هذا السعر على الأفراد حتلاقوا إنه الوضع جدا صعب. وفعليا الموضوع مجدي، كان في أحد الشباب اللي منتجه فعليا الجهاز يعلق معاه من قوة المونتاج. فنشوف هل هذا الجهاز حيستمر في التعليق وفي الأداء الصعب معاه ولا لا. طيب ليش أقول الكلام؟ لأنه هو يكرف الأجهزة، مو بتعدد المهام اللي يعطيها، بتعدد النوافذ اللي يفتحها. وبهالطريقة نعرف انه تعدد النوافذ وتعدد المهام امرين الالترا يتميز فيهم. الحين اشياء عجبتني، اولا اداء عالي خصوصا لنسخة الام 1 الترا، وبرضو اداء التبريد عالي وغير مزعج، وبرضو المنافذ متنوعة خصوصا دعم الثندربولت 4، واللي يعطي سرعة نقل ملفات عالية وديسبلاي خارجي كمان بدقة عالية. بس في اشياء تمنيتها تكون افضل.
صحيح انه حجمه صغير مع الامكانيات اللي يقدمها، ولكن تصميمه اشوفه شوي تقليدي، هويته واضحة. فعليا وين احط الجهاز هذا الا اذا ابغى استغل منافذه؟ فكل مكتب لما جينا ننسق الترتيب عليه معروف انه ابغى اوصل للمنافذ اللي ورا، على عكس شاشة الاي ماك اللي على طول صار تعود في اسلوب الوصول لها. ايضا اداء السماعات الداخلية مو بالشيء المرة عالي، ويفضل انكم تستخدموا سماعات خارجية مع نفس هذا الجهاز. نعرف انه في كتمة، واضح ان الصوت مكتوم مع نفس الجهاز، والصوت يكون مرتاح لما يكون في سماعات خارجية. الحين اكيد هذا الجهاز جاء مع جهاز الابل ستوديو ديسبلاي، من الاسم هي شاشة وفي منافذ إضافية لهذه الشاشة تمكن مع منفذ الثاندربولت الأساسي اللي موجود عندكم على الجهاز الأساسي، وهذا المفروض أنكم تحصلوا على كامل الإمكانيات حقتها. كيبلها ما ينفك، وهذه الشاشة مخصصة أيضا للمحترفين في مجال التصميم والإنتاج. لحظة، يعني ما يجي جيمر يجي يقول لي باخذ هالشاشة عشان ألعب فيها، صح؟ لا أبدا، ما حتناسبك. هي تيجي بمقاس 27 انش، وايضا من نوع الاي بي اس، ومسماها عند ابل الريتنيا ديسبلاي، وتعطي دقة ال 5K، دقة عالية، وايضا 14.7 مليون بكسل، وكثافة 218 بكسل للانش. هالاشياء مجموعة للمصممين، وبالفعل نتيجة الالوان اللي ظاهرة على هذه الشاشة من اي مادة حنطلعها ونصدرها فعليا هي طبيعة المشاهدة اللي حنشوفها. وهذا الأمر ممتاز للمصممين ويفرق معاهم، مو فرق الهيرتز، مو فرق نفس البيكسلز بير انش، ما في ذاك الفرق الكبير اللي حيحصلوا عليه من هذه الأمور. ولو تكلمت أكثر، فالشاشة سطوعها يصل إلى 600 نتس مع نطاق ألوان البي 3 الواسع والواحد مليار لون. ايضا الشاشة تدعم تنقل الترو تون، واللي تعدل على الالوان بحيث تخليها اكثر دفء وبرودة على حسب وضع المكان اللي انتم فيه. ايضا الشاشة تجي بطبقة من النانو لحمايتها من الخدوش، وجاء معاها في الصندوق ممسحة اللي هي قطعة خاصة من ابل بحيث انكم تنظفوا الشاشة الغالية هذه بمعناها يعني. بس مو المفروض انها ضد الخدوش، فما اعتقد انه المفروض بنحتاج هذه الممسحة الخاصة، ولكن ابل عطت منظومة التنظيف مع نفس العلبة. طيب، ابل توفر 3 خيارات لتثبيت الاستوديو ديسبلاي نفس الشاشة. عندنا قاعدة مائلة 30 درجة وقاعدة مستقيمة، لكن تجي بمفصلة يساعدوا في تغيير زواياها بشكل اكبر، وايضا رفعها وخفضها. وكمان عندنا حامل جداري لتثبيت الشاشة مباشرة على الجدار. فالحين عشان تعرفوا كيف تثبيتها يبيلكم تحطوا ببالكم ان الديسبلاي كبير، وفعليا لو اخذنا الزاوية العرضية حنلاقي مو ماشي الديسبلاي امام الشاشة عشان الشاشة كذا. فأنتم يبغالكم تعرفوا كيف حتثبتوا الشاشة وتستفيدوا منها بالكامل. وترى هي تجي بكاميرا 12 ميجا بكسل عريضة جدا، تعطي لقطة عريضة تصل ل 122 درجة كزاوية، وبرضه تدعم تقنية سنتر ستيج اللي تعطي الكاميرا القدرة على متابعة الشخص المتحدث أمامهم. والميزة هذه أبل كمان طلعت فيها بسبب المعالج حق ال A13، وقدروا يستخدموها مع ذاك المعالج في لوحيات مختلفة. ونعم الشاشة فيها معالج داخلي أيضا، فمعالج ال A13 تم وضعه في الشاشة، بس شاشة بمعالج المفروض في قيمة ممتدة. الحين الشاشة تجي ب3 ميكروفونات عالية الدقة وموجهة بحيث انه تسحب الصوت بافضل شكل ممكن، وتعطي اداء مرضي في المحادثات. الصوت اللي قاعد يسجل الحين هو صوت صادر من نفس الشاشة وتم تسجيله من نفس الشاشة. الحين الصوت بإمكانكم سماعه لمعرفة جودة التسجيل حقت الميكروفونات. بعدي عن الشاشة تقريبا 30 سنتيمتر، موجود في نصف الشاشة، وما في أي عوائق بيني وبينها عشان التسجيل بإذن الله. وبرضه الشاشة تجي ب6 سماعات تعطي صوت ممتاز بدقة عالية وإزعاج منخفض. السماعات تعطي صوت محيطي وتدعم تقنية دولبي أوتيموس، ولكن كالعادة الصوتيات ممتازة مع آبل. فأمامكم المقطع هذا اللي انتم قاعدين تشوفوه هو يعمل من الشاشة، ونفس المقطع اللي انتم تشوفوه بشغل لكم اياه على نفس الاستوديو، نفس الجهاز حق الماك. فالحين لو انتقلنا للاستوديو، هذا الصوت بنفس معيار
بالنقاء او لا، بنفس الجودة بس بنفس المعيار حق علاوة الصوت. فبالتالي هنا ملاحظين عندي الماك ستوديو كيف الجهاز الصوت فيه، وهنا ملاحظين مرة ثانية كيف الشاشة الصوت فيها. فالحين حتى تجربة الصوت مع الشاشة جبناها صح. الشاشة تجي ب3 منافذ USB Type C ومنفذ Thunderbolt 3. وبعد التجربة الشاشة عطت ألوان طبيعية، والشيء هذا بيحتاجوه المصممين والأشخاص اللي تفرق معاهم مسألة تعديل الألوان وتدرج، وراح تقدم أفضل جودة ممكنة. وتقريبا هالشاشة هذه موجهة لهم من ناحية المحتوى المرئي أو مشاهدة المحتوى، والنتائج اللي تقدمها كونها مرضية باستثناء عمق السواد اللي راح يكون جيد، وهذا لأن اللوحة المستخدمة IPS ومفروض أنها تركز على ألوان وزاوية الرؤية أكثر من مستوى التباين وعمق السواد. طيب الشاشة قلنا فيها معالج، هذا المعالج وش الفائدة منه؟ المفروض الأشياء اللي قاعدة تتممها الشاشة كلها تترندر وتعالج داخل الشاشة وليس في الكمبيوتر. فعليا هي ديسبلاي وفقط، هي تعرض المشهد وتعالج كامل الأشياء المرتبطة بمعاملات الشاشة الداخلية، وعشان كذا في معالج. ولو شفنا هالمعالج ترى المعالج ما هو بالشيء الخارق، ما هو بشيء من M1، هو معالج البايونيك A13 بايونيك بالتحديد اللي حيقدر يتمم الأمور صح عشان ما يصير عندكم وقت تأخر في استجابة الشاشة مع التعاملات حقتكم. طيب سعرها تقريبا يبدأ من 7299 ريال، وأمامكم المقارنة مع كثير من العملات. ولكن أشياء عجبتني فيها: جودة التصنيع أكيد عالية، دقة وألوان وجودة تقدمها تعتبر مناسبة للمصممين وما راح تخيبهم أبد. أيضا أداء الصوتيات جيد ويؤدي الغرض، بس في أشياء تمنيتها تكون أفضل. ممكن تحصلوا شاشات بمزايا أكثر مشابهة وأسعارها أنسب وأقل من كذا، ولكن ما حتكون من أبل. أيضا إنه ما فيها منفذ HDMI، واستخدامها راح يكون من خلال منفذ الثاندربولت اللي موجود في نفس الشاشة. وترى ما تدعم ال HDR، هي مو موجهة لمشاهدة محتوى ال HDR، هي موجهة للإنتاج، فبالتالي يقدر الناس يمنتجوا براحتهم باستخدامها. وبصراحة لو تكلمت بواقعية أكثر، فالجهازين اللي موجودين هنا سعرهم الكامل مع كامل الخصائص يعتبر استثمار ضخم. الأفراد اللي هم قدروا ينشئوا كمية التعاملات المالية اللي يغطوا من خلالها هالاستثمار أمورهم طيبة. بس إذا واحد يبي يقرر يشتري أو ما يشتري وهو ما عنده سابق تجارب، هنا في علامات تعجب تقول إنه لا، راعي إنه هالاستثمار يجيب قيمته من قبل ما تجيبه. وبكذا تعرفوا انه امور الشاشة وامور الجهاز اللي معاها جدا يسووا 100%. والحين تجربة الM1 Ultra اكتملت. الالترا وش الشيء اللي تتوقعوا بعده من ابل؟ وهل جهازكم الحالي لو اختبرتوه على جيك بنش او اي تطبيق حيعطي فرق ولا لا؟ نهاية الفيديو كل فيديو. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن الله.